علشان أعيش وأكل أواليد لقمة العيش، أشيل مناشير وأخرج أشتغل من شارع علشان أوفر لقمة العيش لأولادي. كان لا يزال يافعاً حين غادر قريته المسماة الأكمة السفلى التابعة لمديرية المداحج محافظة تعز. وخلال فترة غيابه طاف أرجاء البلاد قبل أن يجد نفسه مرة أخرى في ذات المكان. ما أقول لك إن إحنا موظفين، لكن كنا في خلال فترة 38 سنة موظفين وشغالين والحمد لله. لكن العمل الآن منقطع نهائياً، ما فيش مع ظروف الحرب، وما الحرب دخلت البلاد في أزمة اقتصادية وأزمة أشغال، وانقطعت الأعمال عن الناس. وحتى لا تختفي كل تلك الرحلة، حفظ عبد السلام خطواته وفقاً للأوراق والشهادات التي حازها لتصبح خير جليس له. اشتغلت أنا في البداية من 1/12/1977 بالحديدة بصلاح الدين، وكنت موظف عادي عامل، كنت حمال. وبعدين تطرقت كنت أشتغل بمكائن السبينار، هذا الماكينة اللي تطلع علي أنا الآن، ماكينة السبينار، ماكينة تشكيل حق الأدوات المنزلية. ودخلت ماكينة بعد ما جلست بصلاح الدين 2 أو 3 فوق مكائن السبينار، وتدرجت مكائن. لكن كان عيني من مكائن السبينار إلى قسم الصيانة، كنت أشتغل بهذا المجال بالتشكيل، وأنا عيني للصيانة، إيش اللي يعملونه داخل الصيانة، يندوا لنا القوالب قدهم جاهزة، واشتي أعرف حاجة اسمها كيف يشكلوا القوالب، هذا حق المعدن وحق البلاستيك، لأنه كان صلاح الدين عنده مصنع بلاستيك وعنده مصنع معدن. اشتغلت معهم 17 سنة من 1/12/77 إلى 94. بعد 2 3 فكرت إن أنا ألتحق بمركز التدريب المهني. دخلت مركز التدريب المهني 3 سنوات وأخذت الشهادة، ورجعت صلاح الدين. أتاحوا لي فرصة إن أنا أشتغل بعد الظهر والصباح أدرس. دخلت أتعرف على ناس كانوا هذيك الأيام هنود. دخل الهنود وجلست جنب الهنود، تدربت جنب الهنود، وأخذت الفكرة حق تصنيع القوالب وحق تصنيع قطع الغيار للآلات، ودخلت وابدعت فيه بها، لأنه كان هوايتي هناك. وسيبت السبينار. بعد 15 يوم أجيت أنا رسالة من مكتب الإدارة، قالوا لي معك رحلة للأردن، معك دورة تدريبية في مجال إدارة أعمال الصيانة. رجعت من الأردن واشتغلت وعينونا نائب كبير المهندسين إلى 94. أجيت لي فرصة وانتقلت لعمل آخر للعوادي، ورحت لهناك وعينونا مدير الصيانة بالعوادي. أجيت أنا فرصة، قالت ليش ما تدخلش هذا الناس عندهم إمكانيات كبيرة جدا، ليش ما تدخل لهمش مصنع المعدن؟ اجتمعت بالمدير العام، قلت له يا أخي في معي فكرة أشتي أنقلها لكم، لكن قبل ما أبدأ لك علشان تقتنع أنت ومجلس الإدارة يقتنع بالفكرة، ببدأ أصنع لك ماكينة داخل الورشة حقك، ماكينة سبيلر داخل الورشة، بصنع لك تصنيع وأعمل لك واحد من القوالب، وببدأ أنتج لك إنتاج معدن اللي أنت تقتنع فيه به. قال لي خلاص تمام. ودخلت وصنعت له الماكينة حق السبينر هذه، التشكيل داخل الورشة حقه. 15 يوم جهزت له القالب، أنديت له الإنتاج تقريبا 10 حبات أو 15 حبة انتجتها من نفسي أنا، قلت له هذا المنتجات، وانديت له كامل مكملة. وخرجت استأجرت ورشة، وخرجت أصنع قوالب لهم ولغيرهم، وبعض القطع حق المكائن، حق الاسكلوان، مكائن الإعادة، مكائن التحبيب. واشتغلت في الحديدة. أجت تقريبا بشهر 8 هذا 2024 الآن، أجانا تليفون من رئيس جامعة تعز فرع التربة، واتصلوا بي قالوا يا أخي نشتيك بكرة لداخل الكلية. قال لي يا أخي معي 13 ميكروسكوب في بهم خلل ما أناش عارف إيش. قلت له شوف يا دكتور أنا بقول لك حاجة، اعتبر ال 13 الميكروسكوب حقك صالحين من الآن. طلعتها فوق المخرطة وخزقتها، عملت لها سنون، بدلت اسمه القطع هذه واشتغلت. أقول الفنية حق اسم المختبرات والصيدلية، وشلوا واحد للصيدلة وواحد للمختبرات.
ركبوا القطاع قالوا له يا دكتور الحمد لله رب العالمين. كانت فرحة اللي كان غابرنا اسمه الفرحة أنا لما شفت الطلاب والطالبات مسرورات، لأنه جالسين سنتين مدري 3 ما يطبقوش بالمختبرات. كان لي دافع إن أنا أشتغلها حتى مجانا، وعمل لي بعدين هو هذا الشكل ونشر هذا اسم العمل اللي قمت فيه في كل المواقع في التواصل الاجتماعي الكامل. وطبعا حصلت إشادة من الجمعيات الخيرية، من حق المداحق، من شرقة، من الكاحلة، يشيدوا بالموضوع هذا، وكانوا يقولوا إن شاء الله يعني نحن نقدر نخدمك في أي حاجة، نقدر نعينك لعمل حتى ورشة صغير. بالصدفة تعرفنا على الأخ عبد السلام ثابت، وأبدأ استعداده على إصلاح تلك الأجهزة، وبالفعل تم تسليم الأجهزة، وخلال يومين جاء بالأجهزة صالحة بعد أن عالج المشكلة التي فيها. ومن خلال قناة بلقيس نتوجه بالشكر الجزيل للمهندس عبد السلام ثابت على كل الجهود التي قام بها. في الأخير سنتعامل معه بهذا الخصوص في حالة تلف أي جهاز من أجهزة المعامل، معامل العلوم الطبية ومعامل الفيزياء، معامل الكيمياء الموجودة لدينا في الفرع. ورجعت بعدين أبحث عن عمل، ما في عمل، نزلت تعيين، خفت الأعمال نتيجة الحرب. استوى عندي زي اسمه يعني سيولة، ما فيش جهال ملالة البيت. يعني أنا كنت واحد من ضحايا الحرب. دخلت الحرب ويعني توقفت المصانع. تخيل حق صلاح الدين الآن لو تشوفه، أنا أتواصل مع الناس كلهم مفركشين. سرقت المصانع داخل الحديدة، نهبت، توقفت المصانع. الآن لو وقفت تبحث عن مصانع معدن يمكن 2 مصانع في صنعاء. عدن ما فيش نهائيا. خرجنا بعدين، رحت القرية هنا وجلست تقريبا 2 أو 3 معطل عن العمل. رحت لقيت أنا فكرة أشتري 2 مناشير من هذا حق الخشب. لازم نعيش أصلا، لازم نعيش ونعيش الجهال. أخذت 2 مناشير وبدأت أقطع أشجار. الأشجار اللي هنا حق الطالح هذه ولا الأفرام، لأنه غلط ديزل، واشتغل في هذا المجال. نقطع الشجرة وننزلها نبيعها للأفرام عشان نعيش. ما فيش، لازم نعيش. شفت الناس كلهم موقفين. الحرب يعني كان في لي طموح إن أنا لو ملكت ماكينة واحدة منها أشتغل، أبدع، يعني هذه المهنة ما تندثرش. أنا الآن هدفي إيش؟ طمح إن أنا أحصل هذا المشروع وأقدر أفيد المجتمع وأخدم بلادي. نشتي نخدم البلاد أصلا. العمر خلاص ولا العام، وهذا الفكرة أنا منطبعة في دماغي إنه لازم أنقلها لشخص آخر. إن وجدت الورشة يمكن تشوف العجائب. إذا في للعمر بقية، يمكن الورشة هذه تلاقيني بعد سنة وهي 2 جنب ورشة ثانية. إذا لما أجيتم أنتم وانتهى قصتي من 1/12/77 إلى 2024. عاد طاقم برنامج حيث الإنسان إلى المنطقة التي يعيش فيها عبد السلام، والتي تبعد عن مدينة التربة بحوالي 5 كيلومترات. ولكن هذه المرة كانت الصورة قد اكتملت، وتم وضع خطة لتحقيق حلم الرجل. حياك والله احنا مقربين بالحاجات. معك صلاح الكحلي من منسق برنامج حيث الإنسان. حياك الله يا صلاح. حياك. أجينا اليوم نزورك ومعي رسالة من البرنامج أتمنى أقرأها. بسم الله. حيث الإنسان قرر دعم مشروعك المهني بكل ما تحتاج إليه. ألف مبروك، الله يبشركم بالخير، الله يبشركم بالخير، الله يبارك فيكم، الله يبارك فيكم. هذه خطوة عزيزة علينا، إن شاء الله ربي يتممها بخير. وهذا كنت ما أتمناها من زمان أنا، فأجا يعني رزق من عند الله وبجهودكم. فألف شكر لكم وللداعمين، ألف شكر لكم.
فيك الخير فعش إحسانك، لا تفقد أبدا إنسانك، حين ترى من فعلك أثرا فالأسعد أنت، في أعماقك شيء خير قد يحدث فرقا ويغير، يمنح إلهاما أو قمرا من ضوئك أنت، قلها الآن كل إيمان أن القطر بدء الغيث، وعطائي بذرة بستان، وسعادتنا تكمن حيث يتجلى فينا الإنسان. خصصت مساحة مجاورة لمسكنه لتكون موقعاً للمشروع، وتم إحضار المواد الأساسية التي حددها مختصون للبدء في تجهيز الورشة. كون المشهد حولك مؤلم لا يعني أنك تستسلم، يوما ما سيقولون ترى كيف تمكنت، بيقينك ستحقق ما لم يتحقق في هذا العالم، قد تصبح أحلامك قدرا لو بك آمنت، قل الآن كل إيمان أن النور هو الأبقى، والقادم ليس كما كان، عيني لا تخطئ أفقا، وضميري حيث الإنسان. مضى وقت طويل منذ تلمس عبد السلام الأجهزة التي عاش معظم عمره قريبا منها، مدركا كيف تعمل، وها قد عاد إلى كل ما افتقده من عمل أحبه حين نظر إليه أول مرة في مدينة ساحلية بعيدة. ليس هذا فقط، بل إن المشروع وصل بكل مكوناته من أجهزة تم استيرادها وقوالب أعدت لتكون أول المنتجات من معمل كان في السابق حكراً على المدن، فإذا به اليوم يأتي من قرية يعاد رسم مستقبلها. طبعا في المرحلة الأولى نحن بدينا ب8 أو 9 أشكال مختلفة، ومن ثم سنطور العمل إلى ما لا نهاية، قد تصل المنتجات إلى 45 إلى 47 صنف. اليوم طبعا تغمرنا سعادة كاملة بهذا الحدث التاريخي الذي لن أنساه أبدا مهما حييت، وإن شاء الله يتوارثه الأجيال أبنائي من بعدي. فتحقق الحلم الذي كنت أحلم فيه من زمان وأصبح واقع، وأنا سعيد بهذا المشروع،
وإن شاء الله يكون ثمرة بداية خير لي ولأبناء المنطقة ولأبناء المجتمع. بدأ عبد السلام بتدريب طاقم من أبناء المنطقة ليعملوا في المكان الجديد والذي ينتج الأدوات المنزلية، ولديه أيضاً أفكار للمشاركة المجتمعية بإنتاج ألعاب أطفال وأدوات خاصة بمن فقدوا القدرة على السير. بعد أن حقق عبد السلام حلمه، أراد مساعدة الآخرين في تحقيق أحلامهم. وها هي منتجات صنعت في قرية الأكمة، توضع جوار منتجات صنعت في دول لها أسماء كبيرة وتاريخ عريق في الصناعة والابتكار. أشكر قناة بلقيس ببرنامجها حيث الإنسان، وأشكر كمان مؤسسة توكل كرمان على هذا الدعم السخي الذي تبذله ليس معي ولكن قد سبق الآخرين من قبلي، وهذا إن دل على شيء وإنما يدل على أصالة هذا الصرح الخدمي لداخل هذا البلاد. فشكرا لكم جميعا وشكرا لكل من ساهم وحتى ولو في كلمة واحدة. حيث الإنسان. هذا البرنامج برعاية مؤسسة توكل كرمان.